السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، معكم عبد الرحمن أو عبود 28. هذا أول فيديو بالقناة، بدنا دعمكم إن شاء الله. اليوم أول فيديو اللي حيكون عن Modern Combat 5 MC 5. شباب بدنا دعمكم، يعني بتمنى نوصل اليوم لل50 مشترك أو 100 مشترك، بتمنى. شباب اليوم بدنا نلعب دك معركة فرقة. اليوم نلعب، شوف معركة فرقة. شباب صح نسيت لكم شباب، انا اكتبوا لي بالتعليقات اي شيء اذا في خطأ مثلا بالصوت مو واضح او عم توشوش الشاشة، اي شيء خطأ اكتبوا لي بالتعليقات، انا ان شاء الله بحاول صلحه. كمان انا بقدر انزلكم فيديوهات عن Clash Royale او Minecraft، كمان بقدر انزلكم يعني اي لعبة اي شيء بدكم اياه اكتبوا لي اياه بالتعليقات، اي شيء بدكم اياه. واذا بشان سناب شات او انستغرام انا عندي، بس تويتر ما حسوي عندي، بس لسه هلا يعني لسه ما زبطتهم لسه، مشان انه يعني لسه ما فتحت فيهم. ويلعن ابو ال lag، يعني lag رهيب يا شيخ، لعن ابو ال lag. يدخل بال noob، وانا كمان انا لازم ادخل بال noob هلا. هذا ال lag على فكرة انا ولا مرة صار معي، اول مرة بصير معي لانه مو اول فيديو الي، فلاني اول مرة بصير معي هذا ال lag. يا رباه والله ما عم شوف شي. Shit. Shit، من هون جانا واحد، من هون من ورانا. وديله واحدة، وديله. تتحدوني بال LG؟ Shit. لكن والله جابني غدر وانا كنت عم عشق. Shit. معنى هذا يوسف المنتحر 22 مرة. هذا احنا الفرقة الرابعة على العالم، هدول يدخلون يخربوا علينا، والله يلعن. هي مو أول مرة يصير معنا هيك، يدخلون عالم تجي تخرب علينا، هي مو أول مرة. طيب ليش هيك سووا؟ ما أدري والله ما أدري. خسرنا هالحمارات. خسرت نقاط دوري كمان. والله كنا نقدر بأسهل من السهولة لولا هذا اللي عم ينتحر. والله كسحناهم كسح نحنا. شباب كمان برجع بقولكم اي شي، انا بتوقع صوتي عم يعلق او شي، اي شي خطأ اكتبوا لي اياه بالتعليقات تحت. بس اقول له للقائد انه هذا وش اسمه، وينه وينه؟ طرده، طرده طرده، طردته فورا، اخذ طرد. نلعب دق تاني. ولا لكم ما طول عليكم الفيديو هالمرة. يلا السلام عليكم، او مثل مجرم جيمز سلام لي.